السلام عليكم الأخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال إن شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا اليوم غنشارك معكم طلبية ديال واحد السيدة اللي بغات عجنة من حلويات صابلي. بغات عجنة ديال صابلي مشكلة على 4 ديال الأشكال، ويعني ديال الزيادة أو النيسونس، الشكيلات واللوينات، المهم كانوا من اختيارها. نتمنى أن الفيديو ينال إعجابكم، تابعوا معايا جميع المراحل ومرحبا بكم. كيف ما كتشوفوا البنات غادي ندوزو للمرحلة ديال العجين والدقيق، يعني بسرعة فائقة بعجالة، لأنني ديجا ختمت معكم. أنا كنت غادي ندير المراحل المقبلة مباشرة، ولكن بالنسبة للأخوات اللي عمرهم ما زاروا القناة يدوزوا التفاصيل ديال العجنة كيفاش تتكون عندي في القناة. المهم البنات، أنا كما كتشوفوا هادو هما المراحل ديال العجين. عندي هنا ربعة ديال الزبدة وكاس ديال الزيت، 2 كيسان ديال السكر كلاصي وقريصة ديال الملحة. كنطربهم مزيان وكندير 3 البيضات حتى يعني بياض ليا الخليط، وكنبدا نعبر. يعني هاد التصوير يعني كان ديال الحصة اللي فاتت، عاودتها معاكم. بالنسبة للأخوات اللي يعني ما عارفينش، غادي نجمع بالدقيق. عندي هنا كيلو قل 150 غرام ديال الدقيق باش نجمعوا هاد العناصر كلها غير بالصباع، ونخليو العجين ديالنا يرتاح شوية ونعملوه أو نطبعوه كيف ما بغينا على شكل الشكيلات اللي عندي. غندوزو البنات للمرحلة ديال التلوين، يعني غادي نديرو الشوكولات الأبيض في حمام مريم، وهذا عندي الملون الأزرق يعني اللي كيعطيني التيركوا، اللي إلا درت منه غير شوية تيعطيني الشويبي. أنا غادي ندير بيناتهم. كيف ما كتشوفوا غادي نخلط شوية ديال الشوكولات الأبيض مع الملون حتى يعني يندمج مزيان، عاد نضيف الشوكولاتة البيضاء باش يعني تعطيني اللون اللي بغيت. كنبقى نضيف بشوية بشوية. على فكرة هذاك يعني قاسو اللون الأبيض راه قاسو شوية في اللوين، يعني بقى بحال هكا مايل للشويبي، ولكن غنبدا نضيف حتى نحصل على اللوين اللي بغات السيدة. بحال هكا بغات الزرياق، ما بين الزرياق والشويبي والتركوا. كيف ما كتشوفوا هذا هو اللون اللي تحصلت عليه. غندير هاد الشكل المربع، يعني كنعمر هادوك النونوسات الوسطانيين باللون الأزرق أو الشويبي على حساب اللي بغيتو، حتى كنعمر يعني هادو كاملين، وكنديرهم يتجمدوا في المجمد أو أنهم يبردوا مزيان. عاد كناخد الشوكولاتة البيضاء الدائبة يعني مذوباها وكنضيفها من الفوق. دابا تشوفوا معايا باقي المراحل كيفاش غدوز. كيف ما قلت لكم صافي تجمد معايا الشكلاط، خذ يعني قبض راسو مزيان. كنبدا نضيف الشكلاط الابيض حتى كيعمروا هذوك المربعات، ونحاول انني ندير واحد الطبقه رقيقه، يعني ما نديرش طبقه غليظه من الشكلاط، لان ملي كيكون مع صابلي كتحسوا يعني بداك الشكلاط شويه كيكون يعني ما زوينش في الماكله، لانها يعني صابلي زياده اقتصادي. يعني الاخوات اللي يعني هكا على قد الحال بغاو يدوزو النهير باش يعني بشي حاجه بسيطه، كيطلع هذا ارخص من صابلي نيسونس اللي كنديرو بلا باتا شوكولا. المهم الأخوات كما كتشوفوا كندير واحد الطبقة رقيقة من الشوكولاتة البيضاء باش يعني تكون عندنا يعني بحال الكادر ديال داك النونوس، باش كيعطيو جوج ديال الألوان. تنشوفوا الشكل النهائي كيفاش غيكون معنا في الأخير. وغادي ندوزو للشكل الآخر. كيف ما كتشوفوا غندير شوية ديال الملون أصفر يعني في الشوكولاتة البيضاء، وغادي نخلطو مزيان حتى نتحصل على هاد اللون. وغناخد هاد الكسيوة ديال التربية، وغادي يعني نبدا نعمر الحفيرات اللي عاطيني البابيون، وعاطيني واحد الكلمة ديال بيبي مكتوبة. كنحاول أنني يعني نبقى يعني داك الشوكولاتة الصفراء تبقى محصورة فقط في الحروف وفي ديك البابيون اللي محطوطة. كتبغي شوية ديال التركيز وديال يعني الضبط حتى كنكمل هادوك يعني لي موتيف اللي عندي. وبنفس الطريقة ديال النونوس تنخليهم يعني يقبطوا راسهم مزيان. عاد كنعمر عليهم الشوكولاتة البيضاء. كيف ما هو واضح هادوك يعني الشوكولات الأصفر راه تجمد ويعني بقى شاد راسو. ضروري من هاد المرحلة ما نديروش شي علاجي باش ما يتخلطوش لينا الألوان وتعطينا الرشمة كما بغيناها.
هاد الموتيف البنات راه كبير شوية، يعني ما كنبغيش نكتر فيه الشكلاط باش ما يجيش هكا ثقيل في العضة، ولأن هاد الصابلي تيهز الشكلاط على باقي الأشكال الأخرى العادية البريستيج، كنحاولوا ندخلوا بعض المسائل اللي بغاو يكون فيها هكا، أما هاد الأشكال كيهزوا الشكلاط الأبيض، ولكن الإنسان كيستغنى على ديك لاباط الشوكولا بالنسبة البنات اللي باقي ما استوعبوهاش باقي ما خدموهاش، يكفي أنهم يخدموا بهاد الطريقة، فهي حتى هي راه تكفي وكتخرج شكيلات زوينين. وعندنا هاد لي موتيف ديال الرضاعة، عجبني أنني نخدمو غير هكا في الأبيض، أنا ما تنبغيش الألوان بزاف، ولكن ضروري درت 2 ديال الألوان بالأبيض وواحد بالأصفر وواحد في هداك الشويبي باش ما نكترش، وكيجي زوين وكيجي سامبل وكيجي محيطق هكا. تنشوفوا كيفاش غادي نخدموا هاد الشكل ديال الرضاعة بشكل عادي وسامبل. وهذا هو الشكل الرابع. كيف ما كتشوفوا عندي هادو السيليكونات فيهم ديك الرشمه ديال هيلو كيتي، غادي نختار غير هادوك اللي فيهم الرويصات، لان كاينين شي سطوره اللي فيهم هادوك هيلو كيتي بالكسده، غادي ندير غير الراس بوحدو، لان الصابلي صغير ما غيستوعبش ليا داك الموتيف الكبير. غادي نعمرهم هاد 3 سطور اللي عندي، وغادي نحطهم في المجمد يبردوا، نقبط راسو غنديمو ليهم ونشوفوا الاشكال النهائيه. وهادو هما لي موتيف ولي صابلي اللي حضرت. كيف ما شفتوا معايا انا دابا ركزت على لي موتيف ديال الشوكولا وكيفاش نحضروهم، كيفاش نخلطوا الالوان. والصابلي راه ديجا درتو معكم في حصص كثيره، وباش ما نطولش الفيديو صافي بينت لكم غير كيفاش الاشكال اللي طبعت هما هادو. اللي بغات تعرف التفاصيل راه كاينين فيديوهات خاصه بالصابلي والطريقه ديال طبعه والطياب. كما كتشوفوا درت هاد هيلو كيتي درت ليها واحد البريون او الملمع باش يعطي واحد الشكل مغاير. ونشوفوا التفاصيل وغادي تشوفوا معايا الاخوات واحد التعليكه اللي زوينه وكتجي زوينه هكا في العضه ديال الصابلي. غادي نديروا الشوكولاته البيضاء مذوبه في حمام مريم، ونضيف عليها واحد 2 معالق كبار ديال الكراميل، اللي كنت شفتوه معايا بزاف في المشتريات. وغادي نخلطهم مزيان مزيان، وغادي نضيف عليهم واحد العنصر يا اما ناباج ولا غليكوز. انا كنفضل الناباج لانه خفيف، الخليط كيكون عاقد بزاف. ضفت 2 معالق ديال الناباج، وغادي نخلطهم مزيان مزيان وغنسخنهم شويه هكا يذوبوا في حمام مريم تيطلق ليا مزيان. غادي تشوفوا الشكل ديالو كيف ما كتشوفوا راه تيولي بحال الكراميل اللي كيتباع هكا جاهز، وكيجي حتى في البنه بنين. هذا هو الصابلي اللي عندنا. غادي ناخذوا الشكل الاول المربع، غادي ندير شويه، غادي ندهن بالخليط ديالي. انا دائما كما كتشوفوا ولا عهدتوا معايا تنخدم بيدي باش كنعرف اشنو كندير. غادي ندير الصابليه الثانيه، غادي ندهنها مزيان بهذاك الخليط ديال الكراميل، وكنثبت عليه المربع اللي خدمنا ديال النونوس. وغادي نشوفوا هاد الكسيوه حتى هي بالكراميل، كندهنها كلها العضه اللي عطيتيها تتحس ديك التعليكه ديال الكراميل، كتجي بنينه بزاف. كيف ما شفتوا راه قد الموتيف قد الصابلي هكا كنخلطوا او كندهنوا وتنثبت عليها الموتيف، راه كيجي هو هذاك والمنظر ديالو مزيان. ناخذوا هاد الصابلي الدائري وتندير واحد شويه في الوسط باش يبقى ليا المنظر ديال الصابلي، لان الموتيف غيكون غير صغير الوسط ديال الرضاعه. هذا هو الشكل ديالو فقط، بسيط جدا. السيده وصات على الرضاعه انها تكون، قلت لها راه غادي ندير لك ان شاء الله رضاعه. كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالها. وغادي نشوفوا الشكل الاخر اللي كيطلب مني انني ندير الخليط ديال الجليكوز والناباج والناطا. حركتهم مزيان وغادي ندهن الصابليه كلها. كيف ما كتشوفوا كنمسح باش ما تكونش هكا عامره، وتنثبت الهيلو كيتي ديالي وكندور عليها باللوز كونكاسي في الجوانب. عطاتنا واحد المنظر اخر اللي هو جا زوين. كيف ما كتشوفوا هو هذا. نعاود معكم حبه اخرى وكنبقى بنفس الطريقه الاخوات.
يعني تنكمّل المسيرة كلها وأشكال كاملين فيهم شوية ديال الخدمة. الصابلي اللي كيتطلّب الصبر يعني طول البال. تنكمّل إن شاء الله، وغادي نشوفكم يعني في الparty الآخر. وهادو هُما الأشكال ديالنا الأخوات اللي يعني تشاركت معكم في الحصة ديال اليوم. نتمنى أنهم يكونوا نالوا إعجابكم، ولو أن يعني الطريقة ديال يعني الشوكولا العادية هكا بلا يعني عجينة الشوكولاتة اللي عاهدنا في الصابلي ديال نيسونس. هذا الشوكولا عادية ومذوبة، تنخدموا بها يعني أشكال كيطلع الصابلي شوية اقتصادي وفي متناول الجميع. لي موتيف ديال الشوكولاتة يعني متوفرين بكثرة. نتمنى يعني الحصة تكون جاتكم خفيفة على قلوبكم، وتكونوا يعني استوعبتوا جميع المراحل خصوصا بالنسبة للمبتدئات، ونتمنى أنكم تحاولوا تجربوهم ونشوفوا تفاصيل الوزن والثمن. من بعد ما استفدت صابلي ديالي في الكرتونة ديال السيدة اللي غنعطيها ليها، فرشتها بالألومنيوم من التحت، يعني فرشتها وخليت الجوانب شايطين باش نرد عليهم هكا، نغلق عليهم. بالنسبة للوزن عبرت هاد العجنة كلها فيها 2 كيلو ونص اللي تعبرات في الوزن. بالنسبة للحبات 140 حبة، والثمن 180 درهم لهاد العجنة كلها. نتمنى أنني يعني قلت لكم يعني جميع تفاصيل هاد الطلبية، وإلى فيديو آخر.